صباح الفل. أنا عمري فايز، أخصائي أمراض البطن والكلى. معايا فيرست يونيفرسيتي ومعايا الفيرست بتاع الإي إم سي. طبعا أنا هتكلم معاكم النهارده شوية حاجات على الإي إم سي. بس أول بس عايز أعرف هو كلنا يعني سننا فينا مننا قاعد معانا أخصائيين ولا حاجة؟ ولا كنا لسه خارجين جداد؟ طيب. أول حاجة خالص الطريق لأستراليا. How to be a registered doctor in Australia. دلوقتي احنا في استراليا سمعتوا كده تابعين على جروب الفيسبوك بيقول لك ان الطريق بقى لاستراليا صعب جدا وان ما ينفعش للشباب الصغيرين والكلام ده. طبعا الكلام ده فيه منه جزء من الصحه وجزء من الغلط. بمعنى ايه؟ هو في فرص شغل كتيره جدا في استراليا. بتتكلموا عن قاره كامله على كام ولايه. بس هي الفكره ان احنا ازاي ندور على جوب اوفر، ازاي نعمل برزنتيشن لامكانياتنا، ازاي احنا كدكاتره مصريين عندنا الفرصه كبيره ان احنا نسافر استراليا. بمعنى ايه؟ احنا عندنا هنا التريننج والكورسات كتيره جدا ورخيصه. فانت لو انت مثلا خدت، لو انت بنتكلم عن مثلا بنتكلم عشان كل الخريجين هنا معانا، فهنتكلم عن حاجه اسمها ستاندرد باس واي. هنذكر بالتفصيل كل حاجه ما تقلقوش. فازاي تدعم السي في بتاعك بالكورسات والتريننج والريسيرش والكلام ده. طيب خلينا نبتدي حاجه. احنا عندنا عشان نشتغل في استراليا، عشان ناخد الريجستريشن، عندنا تو باث ويز، ستاندرد باث واي وسبيشالست باث واي. خلينا نتكلم في الاول بس عن السبيشالست باث واي في صوره قليله كده. انا عارف ان الموضوع هيبقى قليل. هم ما بيعترفوش باي ماجستير مصري، ما بيعترفوش باي حاجه مصريه معانا، يعني اي حاجه بوست جراديويت، يعني الماجستير الكلام ده كله ما فيش. الحاجه الوحيده اللي ممكن بس اللي هم يعترفوا بيها الكلينيكال باثولوجي بس. الو بس الكلينيكال باثولوجي هو الوحيد اللي موجود عندهم ضمن الوظائف المطلوبه في الهجره معانا. لكن اي ماجستير بطنه جراحه اي حاجه لا. بلاش الميه او يقطع بلاش. هو كان بدا يفصل شحن من ده. لكن الشهادات معترف بيها مثلا ار سي بي بلاش خالص، بلاش احنا سامعين. طيب سامعني كويس كده؟ بنتكلم دلوقتي. وما بيعترفوش باي شهادات مصريه زي ما اتفقنا. الكل بيعترف بيه مثلا زي الام ار سي بي، الام ار سي اس، اي حاجه واخدها من اوروبا، لو حتى من جنوب افريقيا او من ماليزيا معترفين بيها هناك. وتقدر تخش فيها سبيشالست باس واي وتمتحن امتحان صغير عن طريق الامتحان ده. لو نجحت فيه تخش حاجه اسمها بروفيجنال ريجستريشن، تشتغل هناك سنه بعد كده تاخد الجنرال ريجستريشن. طبعا الجنرال ريجستريشن ده اللي تقدم بيه على الهجره، تقدم بيه على كل حاجه. نحط السبيشالست باس واي على جنب. احنا بنتكلم على احنا شباب لسه متخرج وعايز يسافر بره. فهنتكلم عن الستاندرد باس واي. الستاندرد باس واي في ناس كتير تقول لك لو انت معاك الام سي كيو وانجليزي هتلاقي الشغل. صح؟ محدش بيكذب عليك. يقول لك الفرصه صعبه، لا الفرصه متاحه. انا ليا واحد قريب في ابن خالي بالاي ام سي والاي ام سي ام سي كيو والانجليزي خد هوسبيتال بوزيشن. ما كانش نتكلم على الجي بي بوزيشن ان هم عندهم شورتج في حاجتين مين اللي هو الجي بي جنرال براكتيشنر والامرجنسي. الباقي كله بياخدوه من الاستراد. طيب الاي ام سي كيو والاو اي تي بيديني حاجه اسمها ليميتد ريجستريشن. يعني ايه ليميتد ريجستريشن؟ ليميتد ريجستريشن ده بيديك تصريح مؤقت للعمل كطبيب في استراليا لحد ما تاخد الكلينيكال. لو انت شغال مثلا في المستشفى او لو انت شغال كجي بي تقدم على الفيلوشيب اللي هي الاف ار اي سي جي بي عشان تقدم بيه على جنرال ريجستريشن. طب ايه الديبيتس اللي نازله دلوقتي؟ يقول لك دلوقتي نزل مشكله في الابرا اللي هي الاستراليان هيلث ريجوليشن. قال لك ان ما ينفعش حد يقدم على جي بي من غير يكون معاه 3 سنين خبره. برضه احنا مش عارفين 3 سنين خبره بالامتياز ولا بعد الامتياز. في ناس كتير تقول لك 3 سنين خبره كجي بي وما يعرفوش عندنا احنا ممكن نشتغل هنا بعد التخرج على طول، فما عندهمش المعلومه دي. فهنسمع كلامهم وهنقول احنا 3 سنين بعد الامتياز.
طيب ايه الفوائد الثانيه للام سي كيو لوحده من غير الانجليزي بره استراليا؟ الام سي كيو بيديك الفرصه انك بدل ما تشتغل في استراليا تطلع نيوزيلندا، يعمل لك اكزامشن للفيرست بتاع نيوزيلندا وتكمل على السكند على طول وتشتغل. في نيوزيلندا في فرص برضه شغل كتير. طيب ايرلندا، في ناس كتير بتفكر في ايرلندا ومتابعين على الجروب والكلام ده كله. ايرلندا الستبس بتاعت الجنرال ريجستريشن بتاعتهم بريس 1 اللي هو الريجستريشن العادي انت بتدي فيه ورق وتفتح فايل وتودي فيه شهاده البكالوريوس بتاعك. طب بريس 2 اللي هو امتحان الام سي كيو. الام سي كيو بيعمل لك اكزامشن ليه وتخش على بريس 3 اللي هو اللي انت بعد ما تخلص اللي هو الكلينيكال بتاعك تقدم على جنرال ريجستريشن. وده هيكون اسهل من بريس 2 بكتير جدا. برضه بريس 2 محدش يعني بالبلد كده دايس فيها شويه، احنا مش عارفين عباره عن امتحان عباره عن ايه وكل شويه بيغيروا. فانت لو معاك اي ام سي يبقى انت مفتوح قدامك استراليا، نيوزيلندا، ايرلندا. والاوبشن الرابع انك ممكن تاخد تصريح عمل للشغل في دبي زي اليو اس ام ال بارت 2. يعني في الهيلث اوثورتيز في دبي تقول لك لو انت معاك الاي ام سي ام سي كيو ممكن تاخد هناك ريجستريشن تشتغل كدكتور. دي برضه من الحاجات الحلوه جدا اللي فيها. طيب في ناس مجتهده شويه وبعد ما خدت الام سي كيو قالت لك انا عايز اخد الكلينيكال. الكلينيكال ده بيبقى عباره عن امتحان زي امتحان البكالوريوس بتاعنا كده 16 سيشن اوسكي 5 دقايق بيديك تاسك معين تخلصه وبعد كده 5 minute وتشينج لغايه ما تخلص الاوسكي كلها. طبعا نسبه النجاح فيه قليله شويه، يعني احنا مثلا لو قلنا الاي ام سي كيو نسبه النجاح فيه مثلا تراوح من 50 ل 70%، الكلينيكال ممكن توصل مثلا 30 ل 40%. طيب نخش على الخطوه اللي بعدها. هنتكلم شويه عن الاي ام سي كيو. هو عباره عن ايه؟ انت بتخش في الامتحان بيدي لك 150 سؤال ام سي كيو. استراليا ميديكال كونسل. الام سي كيو اللي هي الاسئله اللي هي الاختياري. ماشي اوكي. الام سي كيو بيجي بيقول لك في المحتوى ده كله، يعني انت قبل ما تخش الامتحان وانت بتجهز نفسك انت مش داخل الامتحان ام سي كيو يجي لك السؤال من بره كده، لا هو عايز يعرف انت فاهم الطب ولا لا. ان هو اهم حاجه عنده سلامه الناس بتوعه. ما يفرقش معاك تشتغل ولا ما تشتغلش او تنجح او ما تنجحش. هو بيحط ستاندرز معينه عايز ان كل الناس اللي معديه على الاقل 50% منهم يكون عندهم المعلومات دي زي الباثوجينيسيس، المانجمنت، كلينيكال فيتشر، الانفستيجيتيف فايندنجز والديفرنشال دايجنوستس. نخش شويه في الامتحان نفسه. الامتحان بيجي لنا 150 سؤال في 3 ساعات ونص. منهم 120 سؤال بنتحاسب عليهم و30 سؤال بايلوت. يعني هم عندهم عشان الريت عالي قوي الامتحانات يقول لك انا الناس بتطلع من الامتحان فاكره جزء من السؤال يعملوا ريكوردز، فالريكوردز على طول بتتحرق. فلقوا ان نسبه النجاح عاليه قال لك لا انا لازم احط اسئله بايلوت. يعني ايه بايلوت؟ كل مره بيزودوا صعوبه الامتحان سنه بسنه ويجربوها على الناس. يعني مثلا النهارده مثلا انا داخلني مثلا 100 واحد احط لهم مثلا 30 سؤال بايلوت اشوفهم هيجاوبوا فيه صح ولا غلط. لو نسبه النجاح او نسبه الاجابه الصح في الاسئله بايلوت دي عاليه ابتدي انزلها في الاسئله اللي بتحسب عليها. يعني انت تمتحن 150 سؤال اللي هيتحسب عليك 120 فقط و30 واحد بايلوت. طرق يعني ازاي بتحسب انت ماشي صح ولا لا؟ هناك السؤال مش بدرجه. هناك ماشيين عندهم الكمبيوتر بيشوف انت ماشي ازاي. يعني انت مثلا دخلت اول سؤال حليته صح هتاخد 2%. اللي بعده سؤال لو حليته صح هتاخد 4%. وانت ماشي على طول كده صح ما غلطتش تاخد 4%. افرض انت وقعت في واحد ترجع تاني 2 وتبقى انت ماشي بالتسلسل ده. يعني انت لو دخلت امتحان وبتحل لقيت الامتحان عمال يزيد صعوبه معاك هتلاقي الموضوع عارف ان انت ماشي صح. انا جالي 20 سؤال اس جي 20 سؤال في الامتحان. يعني لا جاوبت اول واحد صح جاوبت تاني واحد صح لغايه ما اوصل بقى لاسئله معقده جدا في الامتحان. طيب دي حاجه مهمه جدا. الامتحان متوزع ازاي؟ الميديسن اللي هو البطنه 35 درجه 35 سؤال من 120. السيرجري 25 سؤال. الاوبستاتريك والجاينيكولوجي 15. المنتال هيلث 15. الريكيوليشن ده بيسال شويه في الايثكس بتاعت البلد بتاعتهم.
يعني حاجات مثلا زي البنت مثلا جايه سنها اقل من 18 سنه وعايز تعمل ابورشن، او مثلا جايه اقل من 18 سنه وجايه تدخل مثلا كونتراسبشن، او مثلا جايه اقل من 18 سنه وحصل لها ريب، او اللي هي حاجات الاثكس دي ليها سورس معين في الكورس نفسه، هتلاقي موجوده كده اسئله معينه احنا بنحضرها يعني قبل ما نخش الامتحان. طبعا دي مفاجاه ان ما عملناش سورس معين لمذاكره الاي ام سي. بمعنى ايه؟ كل الموجود في حاجه اسمها جون مرتضى. جون مرتضى ده بيقول لك الايه؟ البايب بتاع الطب عندهم. يعني اللي عايز يخش الامتحان وعايز ينجح على الاقل يكون قاري المعلومات، قاري الحاجات المهمه من جون مرتضى. جون مرتضى ده مرجع كبير حوالي 3000 صفحه. انا لما جيت احضر الامتحان ما قريتش جون مرتضى خالص، يعني خدت منه معلومات بسيطه جدا، بس كانت المين الحاجات اللي معايا المين اساسا في كتاب اسمه اي ام سي كيو، كتاب كده صغير يجيبوه، هتلاقيه موجود في الجامعه عندكم في عين شمس او القاهره او تبر موجود، عباره عن بارتين كده صغيرين في حوالي 150 سؤال باجاباتهم النموذجيه. ده انا بنصح اي حد ناوي يبتدي في الاي ام سي او يبتدي يعني يفتح دماغه في الاي ام سي يجيبه الاول، يبتدي يقراه ويذاكر الاسئله، مش هو مش بيختبر نفسه ان انت كده اول ما تحل غلط طبعا. ان هم اديهم طريقه معينه في التفكير، وانا جايب لكم بعض الاسئله كده مع بعضينا هنفكر فيها مع بعض يعني. ده بدايه الكلام. جون مرتضى المرجع الاساسي بتاعك. انا ذاكرت جون مرتضى وكابلن وذاكرت حاجات من تبع كندا. طبعا غير اوكسفورد كان في شويه حاجات كده في اوكسفورد كنا بنبص فيها بتاعت الجي دي. طيب احنا هندي شويه بس اكزامبلز كده، وعايز بس حد تجاوب معانا كده ونفكر مع بعضنا في الاسئله. عندنا year-old female جايه لك العياده بتكومبلين من سيفير رايت لور ابدومينال بين مايلد فاجينال بليدنج، وهي بتتكلم معاك قالت لك ان هي اصلا دي الفيرست بيريود بتاعتها. she's told that is her first period. what to do next؟ نفكر ازاي هنا؟ تيست بريجنسي تيست. فكرت في ايه؟ 16 years old يعني ممكن يبقى في pregnancy وانها تبقى حصل ovulation بدري وما حصلش المنسز وحصل pregnancy. اكتوبيك بريجنسي. هو ده الفكره بتاعتها، يعني هتلاقي اسئله هي عشان دماغها صح جابتها. اي حد تاني يقول لك رايت لور ابدومينال بين، انا افكر مثلا في امينوسايتس مثلا وحصل لها رابشر، فانا اخش الالترا ساوند. ايه؟ ما تقول لك هي ما جالهاش قبل كده فاجينا، هي اول مره تجيلها. الناس تفكر مثلا في اندوميتريوز. ليه ما تفكرش في اندوميتريوز؟ بين يعني مع المنسترويشن. طيب اوكي بريجنسي تيست مظبوط. سؤال سهل تاني. 18-year-old female patient comes to see you complaining from fever, joint pain, migratory, rash. طبعا يا جماعه ده ريكول. ده ريكولز. يعني ايه ريكولز؟ طبعا اللي بيجي سؤال كامل ما بيجيش الكلام ده، بس اللي طالع من الامتحان بيبقى فاكر الحاجات اللي هي المهمه بس. هو ساعات كتير بيتوهك في الامتحان، بس دي المين بوينتس يعني. روماتيك فيفر. روماتيك فيفر. ايه؟ رياكتيف. روماتيك فيفر. تاني. ها؟ مايجراتوري يبقى روماتيك فيفر. روماتيك ارثرايتس. روماتيك. روماتيك ارثرايتس. روماتويد. ها؟ روماتيك فيفر. روماتيك فيفر. مين بيقول رياكتيف ارثرايتس؟ طيب ماشي، انت بتقول رياكتيف صح؟ رياكتيف ارثرايتس. مين بيقول هنا ان هي روماتويد ارثرايتس؟ روماتويد. مين هي روماتيك فيفر؟ روماتيك كانت فليتنج جوينت بين مع فيفر. جونز كرايتيريا عندنا واحده ميجر واثنين ماينر. افكر روماتيك فيفر مظبوط. نفس البنت جايه لك تاني، انت خالتها بقى. سيفير كومبليننج فروم فيفر، سيفير ووتر دايريا، وسيفير جوينت بين. ايه؟ رياكتيف. فايرال انفكشن عمل معانا الايه؟ الجوينت بين. مظبوط. طيب
نفس ال 18 سنه برضه. جالك بفيفر وجوينت بين وداريه وقال لك رمى لك كلمه كده شيز اتش ال اي بي 27 بوزيتيف. ايه؟ روماتويد ارثرايتس. inflammatory bowel ها؟ الاكتف برضه؟ ها؟ inflammatory bowel disease انفلاماتوري بول ديزيز. ها؟ روماتويد يا جماعه ارثرايتس. روماتويد؟ ها؟ اس دي اس دي هيرمي لك ولا الريش، هيرمي لك فوتو سنسيتيفيتي، هيلعب معاك في الحته دي. لورال ديفيوجن هيلعب معاك في النقطه دي. ايه؟ طب مع بعضينا تاني مين بيقول روماتويد ارثرايتس؟ طب مين بيقول رياكتيف ارثرايتس؟ رياكتيف؟ مين بيقول انفلاماتوري بول ديزيز؟ طب ليه انفلاماتوري بول ديزيز؟ هو صح في المجال بيجي 27 الاتش ال اي بي 27 ده بوزيتيف مع بعض الامراض منها السورايسيس انفلاماتوري بول ديزيز والفيايتس. فهو هيجيب لك السؤال تحس ان هو عبيط، ما دي وحاشه الاي ام سي يعني، بيجيب لك كده سؤال تحس ان انت حاجه عبيطه جدا، يروح يعمل لك كلمه كده في نص الكلام. انت لو انت مش متدرب على الموضوع هتلاقي الموضوع انت طالع مبسوط انك حل كويس، في الاخر تلاقي النتيجه وحشه انك انت ما ركزتش في الحته اللي بتاكل الاول منها. طيب اي اسئله على الاي ام سي؟ احنا عايزين بقى اسئله، خشوا عليا بالاسئله. شو عندنا ليه تسافر استراليا؟ ليه تسافر استراليا؟ عشان استراليا زي ما قلت لك دي قاره كبيره. لو قعدنا من هنا 10 سنين كمان مش هنعرف نغطيها من الدكاتره. انا ليا زميلي هناك شغال هناك. هو دكتور معاه زميله تاني شغالين في قريه بيعالجوا 5000 بني ادم. اثنين دكاتره على 5000. تخيل انت اليوم بتاعهم ده عامل ازاي؟ يعني هناك الميديك مش فارقه معاهم بس هي الفكره كلها ان انت الميديكال بيدفع، محدش بيجي يديك الفيزيتا زي ما بيحصل هنا عندنا، ميديكال بيدفع. فلو اي حد فيهم يعني يقول لك يكح اقول لك لا الحق اشوف نفسي انا هيجي لي مره، فيروح للدكاتره اللي بيحجز معايا. فلو قعدنا من هنا 10 سنين نغطي الاماكن النائيه والاماكن العاديه، مش هنتكلم عن الاماكن اللي هي في السيتي ان دي اوريدي مليانه من الاسترال، نتكلم عن الاماكن اللي هي الرورال القرى والاماكن اللي هي المحدثه شويه، انها كمان 10 سنين مش هنغطي. طيب مين تاني عايز يسال؟ الامتحانات تقدم هنا واوقاتها اوقات الامتحان هو كل شهر بيعملوا امتحانات ما عدا ساعات كل سنه بيبقى في شهر 12 وشهر 1 بيبدلوا اجازاتهم عن بعضيها. انت مش بتقدمي هنا، انت هنا بتفتحي حاجه اسمها بورتفوليو تبع الاي ام سي بتدفع $1500 استرالي وتحط شهاده البكالوريوس بتاعتك. غالبا بتبقى الكرتون بتبقى احسن عشان بعد كده لو انت قدمت شهاده مؤقته بيطلب منك شهاده كرتون. تفتحي بورتفوليو لو انت تمام يقول لك خلاص ابعت لنا الورق بتاعك، يبعت لك حاجه اسمها بي 1 فورم بتمليها ويقول لك في حاجات معينه انا عايزها زي صوره الباسبور، شهاده كرتون، صورك بتاعتي معاك في السفاره، تعملي فيريفيكيشن للكلام ده ليها كده كده وتبعتيها بالدي اتش ال ليه هناك في الاي ام سي. وانس ان انت فيريفايد خلاص يبعت لك بقى يقول لك يبعت لك حاجه اسمها كونفيرم اللي انت خلاص الدنيا تمام، ويبعت لك اكونت تخش عليه عشان تحجزي الامتحان. ثمن الامتحان الام سي ام سي كيو ب $2720 استرالي، يعني حوالي 6 جنيه ونص كده. سؤال تاني يا دكتور. التخصصات المتاحه هناك emergency medicine هو كل التخصصات متاحه كل حاجه. طب بالنسبه لفاميلي ميديسن هقول لك حاجه كل التخصصات متاحه هنا. يعني بس هي الفكره في حاجه زي اي حته في الدوله في العالم، عندنا هنا في مصر انت عندك دكتور مصري وعندك مثلا دكتور مثلا سوري او مثلا او عراقي، هي عندك بيتدرب معاك هنا. التخصصات الكبيره والحاجات اللي هي مهمه بديها للمصري عشان هو قاعد معايا بتاعي زي ما بيقولوا كده، والتاني بديله اي حاجه مثلا ايه حاجه مثلا الحاجات اللي انا عندي فيها شورتج، الامرجنسي، البطنه العامه، الكلام ده كله. طبعا التخصصات اللي هي نادره اللي الواحد يحصل عليها الرمد، الديرماتولوجي والسيرجري الاورثوبيديك بالذات، يعني الموضوع مستحيل. بالنسبه للبيدياتريك البيدياتريك متاحه موجوده كتير جدا، يعني هم كل 3 شهور 4 شهور يفتحوا حاجه اسمها بول. لما اتكلم عن الهوسبيتال بوزيشن مش بتكلم عن عيادات. بول كده الناس بتقدم فيها سيفياتها مينلي لازم كل في البول الفتح ده يبقى عايزين بيدياتريك. قلت انا باخد امتياز لما اتخرج مثلا او لما اخلص امتياز مثلا امتحان وخلاص توصل
زي ما هو الام سي كيو